السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه قناة إبداعات ميادة ترحب بالجميع. إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وبصحة وسلامة يا ربي. وانتم تشوفوا في هذا la vidéo تاع نهار اليوم كما راكم تشوفوا وصفة الكسكس ولا الطعام ولا البربوشة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه قناة إبداعات ميادة ترحب بالجميع. إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وبصحة وسلامة يا ربي. وانتم تشوفوا في هذا la vidéo تاع نهار اليوم كما راكم تشوفوا وصفة الكسكس ولا الطعام ولا البربوشه تاع الشعير. هذه الاكلة الصحية التقليدية يعني اللي معروفة بزاف بالقيمة الغذائية تاعها ما شاء الله، خاصة مع الخضار هكا كما راكم تشوفوا والدجاج ما شاء الله. البنات هذه الوصفة وغيرها من الوصفات السهلة والاقتصادية تلقوها في قناتي. بالنسبة للبنات اللي مازالوا ما اشتركوش نقول لكم مرحبا بكم، تقدروا تدخلوا القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. البنات اللي راهم مشتركين نقول لكم راهي دار داركم والقناة راهي قناتكم، مرحبا بكم.